السلام عليكم. نكملو على التيبي ديالنا. وصلنا لي روكيت، دونك درنا لي غولاسيون، درنا لي بريمير، وصلنا لي روكيت. عندنا هنايا لا بروميير كيستيون هي النمرة 12. قال لينا créer une requête qui détermine les noms enseignants qui commencent par la lettre C. دونك هنايا كنجي لكريي، ها هي كنجي لكرياسيون دو روكيت، ها هي كنختار اش من طابل عندي فيه لي نو. عندي في تي اونسينيون، كنختار تي اونسينيون ها هويا، وممكن نختار معاه شي طابل اخر، نختار معاه مثلا تي امبلوا تا هو، ندير فيرمي. راه بما انني داير لا غولاسيون هنايا، ولا غولاسيون فيها ديك لانتيغريتي ريفيرونسيال، راه ممكن نختار من هاد الطابل وهاد الطابل. نديرو مثال، مثلا نختار مثلا من هنا تي اونسينيون، مثلا نختار من هنا اون نون اونسينيون اللي غادي نخدم عليه، نختار من هنا مثلا نيميرو ديدونتيتي ناسيونال، ونختار مثلا نومبر دي زور باغ موا. مثلا عندي هنايا قال لي الناس اللي كيبدا الاسم ديالهم بحرف السي، اش كندير؟ كنجي هنايا تحت النون اونسينيو، ها هي، وكندير سي، وكندير ايطوال. ديجا قلنا ايطوال كترمز ليا لجميع الاشياء اللي كيكونوا مع الكلمه وما محتاجهمش انايا، انا عندي غير الناس اللي كيبداو بالسي. يعني داكشي اللي من ورا السي ما عنديش فيه مشكل، يكون لي يكون مثلا شفيق، يكون مثلا الشرقي، يكون مثلا الشعباوي، يكون مثلا شكري، يكون اي حاجه بيت انا اللي كيبداو بالسي. هاد الشيء اللي من وراء السي كنرمزوا ليه بهاد ايطوال، ها هي. دونك ايطوال كاع الحوايج اللي كيكونوا ليا مع الحاجه اللي بغيت انايا وما عنديش فيها مشكل، دونك بدا الحاجه اللي بغيت هي السي صافي. وكندير هنا اكزيكيتي، ها هي، وكيعطيني شفيق الشرقي، ها هما كندير ليهم اونغوجيستري. نسميها سي مثلا، لتر سي مثلا، لتر سي، وندير اونطري صافي، وكندير فيرمي. هاهي لا بروميير روكيت كريات ليا هنايا. عندي لا دوزيام كيستيون: créer une requête qui détermine les noms enseignants qui se terminent par i. يعني الناس اللي كيسالي الاسم ديالهم بحرف i. كنجي عاوتاني لكريي كرياسيون دو روكيت، نختار تي اونسينيون، وممكن نختار عاوتاني حتى تي امبلوا معاه، ندير فيرمي هنا. كنجي هنايا كنهبط مثلا، هبطنا قبيله، نهبطو نو اونسينيو، هذا راه اوبليجي علينا محتاجينو. هنايا ندير مثلا برينون اونسينيون، وندير معاه مثلا ندير معاه مثلا هنا نيميرو دو الصال. ما عندناش حنا مشكل، ندير مثلا نومبر دي زوغ وندير نيميرو دو الصال. ندير هنايا اللي عجبني انايا، بما انه عندي هنايا لا غولاسيون وفيها لانتيغريتي ريفيرونسيال، راه نختار من هنا ومن هنا، ما يخلقش ليا مشكل. قال لي الناس اللي كيبدا الاسم ديالهم، اللي كينتهي الاسم ديالهم بحرف اي، نفس الشكل تاع قبيله. كنجي للنون اونسينيون، كندير اي، ها هي راه محتاجها، بلاتي ندير واحد الكلافي، عندي مشكل هنا في الكلافي. كندير اي، وكندير ايطوال، ها هي اي درتها، وكندير كي سو تيغمين باغ اي، دونك غندير ايطوال هو الاول، ايطوال، ها هي النجمه، وكندير اي، كندير ايطوال هو الاول عاد اي. يعني ايطوال كترمز ليا لكاع داكشي اللي قبل من اي، عاد اي ديك الساعات اللي باغي انايا، وكندير من بعد اكزيكيتي، وكيخرجوا ليا عمراني، سلامي، حمادي، الشرقي، لي نومبر دي زور ديالهم والنيميرو دو الصال ديالهم. قلنا باش نعاود لهاد ايفي مود كرياسيون، ها هو كيعطيني هنايا كوم ايطوال، ها هي كندير ايطوال، كندير انا غير ايطوال نجمه، وكندير اي فقط. هنايا غادي ندير اونغوجيستري، وغادي ندير مثلا تيغمين اي. ما عندي مشكل هنا في الكلافي، نخدم مرة هاد الكلافي هادي. اوكي صافي، وكنسد ها هي تيغمين باغ اي، وكنسد هنايا فيرمي.
عندي هنايا هنا 14. السؤال رقم 14 قال لنا créer une requête qui détermine les noms enseignants sauf عمراني. هذا راه ديجا درنا بحال هاد الصوف فاش درنا صوف اكادير تي بي الاول. كندير création de requête par تي enseignant هو اللي عندي فيه الناس اللي السميه ديالهم اللي كاين فيها العمراني. نهبط مثلا انا هذا عاوتاني نعاود نهبط فيه كلشي. راه عندي حريه في الاختيار، بغيت نهبط كلشي، بغيت نختار غير هادو، بغيت نخلط هذا وهذا، اي حاجه بغيت نديرها. هنايا نون اونسينيون صوف عمراني. قلنا الصوف كندير اصغر من اكبر من، دونك كندير انفيريور سوبيريور وكنكتب عمراني. كنطلع هاد الكلافي هادي وكنكتب عمراني. قلنا كندير انفيريور سوبيريور عمراني، اولا بلاصه هاد انفيريور سوبيريور درنا با عمراني. اولا الا بغيت نرمز للصف، الصف اصلا كنرمز ليها منين طلب مني الصف كنرمز ليها انفيريور سوبيريور عمراني. ندير اكزيكيتي، او عطاني هنايا كاع السميات، راه عمراني هو رقم 2 ما كاينش هنايا صافي. وكندير اونغوجيستري، ندير مثلا صوف عمراني. انا راه ما غاديش ندير سميتو حيت عندي هنايا ليتوش ما خدامينش، ما عنديش مشكل انا في داكشي، الا سميت داكشي ما عندنا مشكل. عندي هنايا سؤال اخر قال لي créer une requête paramétrée qui affiche les noms qui affiche les informations d'une ID enseignant donnée avec les champs ID enseignant nom enseignant prénom enseignant. هنا كنجي لكريي création de requête. اش مطلوب مني ندير؟ هذا هو تي اونسينيون، هذا باش بغيت نخدم فهمي. اش قال لي هنايا؟ قال لي كتب لي واحد لا روكيت باراميتري هي اللي قلنا كنحلوا ليها فيها معقوفه وكنسدوها باش منين ندير انا اكزيكيتي ولا نبدا نطلب كيخرج لي واحد لا بواط دو ديالوغ هي اللي كنكتب فيها داكشي اللي بغيت انايا بالضبط. دونك هنايا شنو قال لينا؟ قال لينا créer une requête paramétrée qui affiche les informations dont ID enseignant donné، يعني غير واحد سميتها باراميتري، يعني باغي نكتب مثلا واحد السميه ويخرجوا لي لي زانفو ديالها افيك لي شون سويفون. يعني هنا اختاروا لي لي شون، كاين عندي ايدي اونسينيون الشون الاول، الثاني نون اونسينيون، الثالث برينون اونسينيون. هنا مفروض عليا لي شون. دونك كنجي قلنا باراميتري دين ايدي اونسينيون ديالت لي دي اونسينيون، يعني كنجي تحت ايدي اونسينيون كنحل معقوفه وكنسدها فقط. كنحل معقوفه وكنسدها. كنجي تحت ايدي اونسينيون قالوا لي روكيت باراميتري كي افيش لي زانفورماسيون دون ايدي اونسينيون، يعني كنجي تحت ايدي اونسينيون كنحل معقوفه وكنسدها. كنجي ندير اكزيكيتي كتخرج لي هاد لابواط دو ديالوغ هي، وكندير فيها الرقم ديال ايدي اونسينيون. بما انني درت تحت ايدي اونسينيون يعني غادي نبحث في ايدي اونسينيون. ندير مثلا الرقم 1، ندير مثلا الرقم 1 اوكي، يخرج ليا رقم 1 اشنو كاين فيه؟ ها هو حمادي سمير. ندير مثلا الرقم اكزيكيتي، ندير مثلا الرقم 5 اوكي، كيخرج ليا رقم 5 اشنو كاين فيه فقط. هنا ندير اونغيستري. هذه هي باراميتري دون ايدي اونسينيون، يعني نسموها باراميتري مثلا اوكي، وندير فيرمي. عندي السؤال اللي تابعو قال لنا créer une requête qui détermine les noms enseignants d'une lettre donnée avec les champs ID enseignant. هنايا ما قالوش ليا دوني، قالوا ليا حتى هي باراميتري ولكني دون لتر دوني، يعني ما غاديش نكتب انا السميه كامله مثلا، ولا كندير غير واحد الحرف مثلا ولا
هنايا مفرضو عليا عاوتاني لي دي اونسينيون، نون اونسينيون، برينون اونسينيون. هنا دي ليتر دوني، كيفاش غادي ندير دي ليتر دوني؟ قالوا لي هنايا دي ليتر دوني يعني فارضين عليا باش غير ندير مثلا غير واحد لا ليتر وتخرج ليا السميه. دونك هنايا دي ليتر دوني اش غادي ندير؟ كنجي تحت النون اونسينيون، مع قالوا لي ديتيرمين لي نون اونسينيون، كنجي تحت منها كندير كوم، كنكتب كوم، كنحل معقوفه وكنسدها وكندير اي كوميرس. هاد الرمز ها هويا تاع اي كوميرس، ها هويا راه كاين في رقم واحد في ليتوش دو سيزي. اي كوميرس راه ها هويا كنقولو حنايا اي، ها هو، وكندير ايطوال، كندير نجمه كوم، كنحل معقوفه وكنسدها وكندير اي كوميرس وكندير ايطوال وكندير اكزيكوتي، وكنجي هنايا ندير مثلا ا. منين ندير ا يعطيني ديال العمراني ها همايا الى اخره. دونك قلت هنايا كندير كوم، كنحل معقوفه كنسدها، كندير هذاك الرمز ديال الاي كوميرس ها هويا، وكندير ايطوال فقط وكندير اكزيكوتي وكندير انغوجيستري. نسميه مثلا باغا لتر دوني، يعني كندير غير واحد لتر وكنطلع، كندير غير واحد لتر وكيطلع ليا السميه اللي بغيت انايا. ندير مثلا سي، غادي يخرج ليا شفيق والشرقي ها هما فقط صافي. وكنسد هنايا، نوقفو هنايا كنكملو من بعد.